السلام عليكم، تحياتي لكم، تحياتي المغاربه الاحرار داخل الوطن خارج الوطن، كنحييكم تحيه السلام. اليوم جينا باش نباركوا الكوت ديالنا الصغير مولاي السلطان الملقب بحشور. انا ما كنقولوش حشور، وانما غير عريس كندلعو دابا، كنقول له عبد الرحيم اطلس ميمي اطلس تي في. هذا عبد الرحيم هذا اللي كان شاد واحد الطريق كلها غلط، والله سبحانه وتعالى نور الطريق ديالو. اغلط ماشي ما غلطش، اغلط، وخاصه مع المتتبعين ديالو، مع المحسنين والمحسنات والميمات والناس اللي تقوا فيه، وخاصه هذه السيده هذه المسمى ملكه، اللي صراحه انه يعني كان سبب في بزاف ديال الحوايج والمعاناه ديالها. لكن انا كنطلب من الله سبحانه وتعالى وكنساندها وكنطلب من الله انها تسامحه، وزائد هو الى تصلح عطنا الربح. حنا ما كيهمناش هذا السيد هذا يدخل السجن ديالو، خصنا نباركوا له ونقولوا له مبروك مسعود، ولكن طلب السماحه من هذه السيده فعلا، لان انا بالعلاقه بيني وبينه ما دايلي ما دايلو، انا فقط كنت كنتقده وانا ضد النصب والاحتيال، وخاصه الجاليه ديالنا العظيمه المباركه، الجاليه اللي كتبغي الوطن وكتبغي البلاد، الجاليه اللي كيبغيها سيدنا، الجاليه اللي هي دائما كتدافع عن الوطن بكل حرقة بما تملك، وعمر الجالية ما تأخرت في الدفاع عن الوطن وحبها للوطن ديالها والملك ديالها ولسيدنا. هذا الأخ هذا كان عنده قناة كيسترزق منها وكيبين حالات، وراكم عارفين شوية لهنا وشوية لجيبو، إوا ياكل هو وياكلوا هما، غير هو نقولوا شوية كان غادي في ذاك الطريق ديال الملاهيط. هاد الملاهيط هادو اللي كيبينوا كلاو الدجاج كله، ما خلاوش الدجاج كاع، الدجاج ديال سيدي عدي كله كلاوه، غاكل الدجاج وريش الجاليه، وعبد الرحيم دفعوه في الديه باش يمشي للحبس وياكل العدس. هذا هما الماء. لكن هو مؤخرا جاب الله هاد بنت الناس هذه اللي غتنقدو، وتزوجت به وكتبان مرازنه وعندها العقل، ماشي في حاله. انا كيبان لي هي اللي دارت له العقل، وكنشكروها صراحه، وخصو يتهلا فيها. عندك غير تمشي لاوروبا ودير الورق ديالك وديها السي عبد الرحيم وتقول ليها وما انا ما بقيتيش عاجباني انت غادي نبدل، وكنت ماشي في حالتي وكنت ماشي في عقلي من تزوجت بك، كنت شارب شي حاجه ماشي هي هذيك، ودابا عندك دير. راه بزاف كيديرهم هكا، خصك تبقى في صباغتك. راه حنا غنتبعوك انت في اوروبا غنتبعوك. تعاملتي مع هاد السيده مزيان غنقولوا لك برافو ونعطيوك المعدل ونعطيوك النتيجه. ما تعاملتيش معها مزيان غنعطيوك العصير، ماشي غير العصير، ونعطيوك كيف ما كان كيعطيوك المحاشير والملاهيط، كيعطيوك محيه في الماء ديال سيدي علي وكتشربوا وكتخرج وتقول لهم اخوتي خواتاتي انا كنسامح امي الطو وانا كنسامح امي الشو، وانا انسان على قد حالي، ما كندي شاي ما كندير شاي، انا كنطلب السماحه من ابو رضا ومن امي الطو. ياك اودي السي عبد الرحيم، على اي احترام الوالدين ديالك، هما في المرتبه الوالدين ديالنا، والناس الكبار عزازين علينا وكلهم نيه. وشوف داك الام عندك مسكينه غينيه، وداك الاب ايضا، ولكن كان عليهم في الاول، ولكن انت كنظن ما كتسمعش، كان عليهم في الاول يقولوا لك هدا فين غادي، راك غادي العافيه برجليك. هذوك الملاهيط مزيدين وخدام كينصبوا على الجاليه وكيديروا العراس، وما كاين غير طيب وكل وعنق وبوس، والجاليه كتصيفط الفلوس. والسي عبد الرحيم، ايوا السي عبد الرحيم ما تخرج يدك على قلبك، انت بقيتي وحدك، تا نهار عرسك ما لقيتيش اللي يوقف معاك ولا يحضر معاك، حتى شي واحد والله ما تقول لي يتيم في ذاك الدوار، وكل شي خدام كيعيطوا لك الكوت شي كيعيط لك بوحناك، شي كيعيط لك هادي، لانهما بغاو ياكلوا الدجاج ويفرحوا مع روسهم، وانت بحال داك الطبل ينزل فيك الخبيط. انا قلت لك احمد الله سبحانه وتعالى اللي عطاك الله هاد البنت من الجاليه، والجاليه انتم كتعرفوا القيمه ديال الجاليه عند الملك ديالنا محمد السادس حفظه الله ورعاه، قيمه كبيره، والجاليه كتبغي الملك، والملك ديالنا حيد يعني الثمن الاسعار الباهظه ديال الخطوط الملكيه، وطلب من الخطوط الملكيه انها دير شي ثمن مناسب للجاليه باش ترجع، لان ملي كان الوباء ما شافوش عائلتهم، كان اللي توفى. وسيدنا دائما القلب الحنين والعطوف على الجاليه وداك صله التواصل. وانتم كتشوفوا الملكنا ملي كيجي لاوروبا وملي كيجي الخارج كيفاش الجاليه كتعامل معاه، وكتكون شاده الصفوف انها تبوس له يديه وتعنقه، وانه عزيز علينا، واحد السيد كنبغيوه لانه يستحق اننا نبغيوه، لانه ملك ابن ملك الفقراء، ملك الدراويش، ملك المساكن، لكن كيبغي البلاد ديالو وباغي البلاد ديالو تقدم. كنشكروا هاد السيده اللي جات من الجاليه،
ودارت فيك الثقه وتزوجاتك، ونتمنى لك انك تمشي لاوروبا ان شاء الله الرحمن الرحيم، وتخدم على راسك وتعاون والديك وتكون المستقبل ديالك، وما تنساش الخير ديالها وما تنساش ايضا الخير ديال الوالدين ديالك. لكن كبقيتي معاهم غتخرج على حياتك وعلى اوراقك وغتخرج على المستقبل ديالك. اذا انت كنتي غادي في واحد الطريق غلط، هما عندهم 10 ديال الاولاد، ما عرفتش علاش ما زيدوش حتى شي ولد يضحيو به، ضحاو بك انت فقط لانك انت زعيم وعاطي وجهك وكيشربوك داك الماء وكتنسى عقلك وكتخرج فاقد الوعي ديالك. وهادشي اللي خلى هاد السيده هادي صراحه تألمت وخلاك انت كتضرب هنا وتضرب هنا. فعلا خرجوا حتى الاوديوات ديالك وهذا الشيء ما كانش يعني خصو يخرج، ولكن انت ما كنتيش خصك تغدر الناس اللي داروا فيك الخير وداروا فيك الثقه. خصك تعتذر من هذه السيده، لا انت ولا الزوجه ديالك ولا العائله ديالك، وطلبوا السماحه منها ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يجمع شملها مع الراجل ديالها والوليدات ديالها. حنا ما نبغيوش شي شمل يتشتت، لان هذه السيده ما دارت غير الخير صراحه، وتاقت فيك وتاقت في هذه الحالات وقلبهم حنين. انسانه ملي كتكون محسنه سافو دير انها كتبغي الخير للفقراء والمساكين وكتقول اللهم نعاون ولاد بلادي وبنات بلادي. ولكن الخير اليوم بعض المره كيرجع بومزوي. على اي حمدنا الله سبحانه وتعالى اللي انك فتحتي البصيره ديالك وانك رجعتي للطريق وحنايا معاك، ولكن عندك تكون كتلعبنا الالعاب ديالك. خصك انت تخرج وتفضح الملاهيط كيف ما هما كيدفعوا عليك ودابا هما خارجين ضدك، انك تقول كلمه حق وتقول كفى من النصب والاحتيال على الجاليه راكم نصبتوا عليها، راكم ريشتوهم وراكم حبستوا الخير وكرهتوا الناس في الخير. اذا حنا كيخصنا الخير يتواصل ويبقى دائما غادي، لان كنت كنشوف هاد المراهيط كيجيو كيدشنوا لنا الجوامع والبيار، تقول هو وزير، والله ما تقول له وزير الاوقاف والشؤون الاسلاميه. سير اخويا راه عندنا المملكه ديالنا عريقه عندها 14 القرن. المملكه ديالنا كدير المساجد في العالم وفي افريقيا وكتصيفط الائمه الفقهاء حتى لاوروبا وكتكونهم في العالم باسره. عندنا الدين المعتدل وعندنا تعايش الاديان وملتقى الانسان، كيتعايشوا عندنا جميع الاديان، الديانات السماويه كلها، اليهود ولا النصارى ولا المسلمين ولا اي انسان احنا كنحترموه، فقط انه يحترم المبادئ ديالنا والدستور المغربي ويحترم الوحده الترابيه ديالنا وما يدخل ويحترم المؤسسات ديال الوطن ديالنا. هذه هي المملكه المغربيه. المملكه مبنيه على التسامح، المملكه المغربيه مبنيه على تعايش الانسان والاديان. وهذا الشيء اللي كنطلبه منك يا اخي عبد الرحيم انك تزيد، انك تبينه يعني في شي فيديو ديالك خاص. راك دابا فرحتي وتزوجتي والمغاربه فرحوا لك. احنا ضد الفتنه، احنا ما نبغيوش السجن، احنا نبغيو الانسان يتصلح. اصلا السجن كيصلح، ولكن الا مشيتي للسجن انت ما بقات لك اوروبا، ضعتي وضاع المستقبل ديالك. لكن ما تحاولش تضيع حتى هاد المراه وهاد الوليدات هذه اللي خلقتي لها سبب مع المشكل ديالها مع الزوج ديالها. نتمنى منك انك تعتذر وتزيد تعتذر، وانا في نيابه عنك كنعتذر لهاد السيده وكنواسيها، ونتمنى الله سبحانه وتعالى يجمع الشمل ديالها مع الراجل ديالها ومع وليداتها، لان الابناء عطالين على الاب وعطالين على الزوجه على الام. وكيف ما كتشوفوا اليوم انا غادي نحتفل بعيد الميلاد ديال البنت ديالي الاميره ساره، الله يحفظها ويطول لنا في العمر ديالها. ساره بنتنا، وانا والزوجه والوليدات يعني ان شاء الله الرحمن الرحيم. الا كان دابا نصور شي لقطات في الفيديو المقبل ان شاء الله الرحمن الرحيم. فالابناء المال والبنون زينة الحياة الدنيا. الإنسان أعطاك الله المال وأعطاك الله البنون وأعطاك الله الصحة، خصك تحمد الله. فإن تشكروني لأزيدنكم، واللي يشكر الله سبحانه وتعالى يزيدو. وحنا خصنا نتمنى الله سبحانه وتعالى نكونوا من الشاكرين ديال النعمة ديالو، نكونوا حامدين يا رب العالمين. ودائما أنا الإنسان احنا الجاليه كنتعاطفوا مع خوتنا، وملي كيكون عندنا شي ابتلاء كيقول لك داووا مرضاكم بالصدقه، والجاليه كتعاطف مع البلاد ديالها، وكنعتزوا بالبلاد ديالنا وكنعتزوا بالرجال وبالنساء وبالمراه المغربيه. بالبلاد ديالنا غادي تقدم، لان المراه المغربيه حارسه على الوليدات باش يقراوا باش يتكونوا باش ياخذوا مناصب عليا في الوطن وفي البلاد ديالنا. اذا شعارنا دائما الابدي الله الوطن الملك، وحنا جنود مجندين للدفاع عن البلاد ديالنا، جنود مجندين للدفاع عن الوحده الترابيه ديالنا. وكنعتزوا وكنفتخروا بالتاريخ ديال الامبراطوريه للمملكه المغربيه اللي كيفوت 14 قرن. هذا كله اعتزاز وافتخار اننا رغم اننا في المهجر، رغم اننا جاليه، فدائما كيبقى دائما في القلب ديالنا اللي هي الرايه المغربيه حمراء ونجمه خضراء، وكذلك الولاء ديالنا والبيعه ديالنا الملك ديالنا محمد السادس حفظه الله ورعاه. نتمنوا الخير للحكومه
حكومة عزيز أخنوش، السيد عزيز أخنوش، حكومة ديالو أغراس نيشان. نتمنوا التوفيق أيضا للوزراء الثلاثي الرعب، عمر هلال اللي كيرعبهم في الأمم المتحدة وجبد لهم الملف ديال القبائل، وأيضا السيد لفتيت وزير الداخلية الأمن وما أدراك ما الداخلية، كذلك السيد صاحب المقص الذهبي اللي كيتكلم قليل وكيخدم كثير، اللي هو السيد بوريطة. الله يمضي مقصو ويجيب لنا ان شاء الله قنصليات وسفارات واعترافات للمملكه المغربيه، وان شاء الله الرحمن الرحيم يا رب العالمين البلاد ديالنا في تقدم. وانتم شفتوا السي حفيظ العالمي اللي اختاروا جلاله الملك باش يكون مستشار ديالو، ويكون مستشار لجلب فيما يخص الاستثمارات الخارجيه. كذلك شفتوا اللي عوضته وهي دكتوره وانسانه مثقفه وانسانه وطنيه اللي هي ليلى العلوي. وان شاء الله نتمنوا لبلادنا مزيد من التقدم، مزيد من الاستثمارات الخارجية، مزيد من الأمن، مزيد من البنية التحتية. إن شاء الله غادي نأمنوا الأكل ديالنا ونأمنوا السلاح ديالنا ونأمنوا أيضا الدواء ديالنا، وبلادنا في تقدم. واللهم كثر حسادنا، اللهم انصر المغرب والمغاربة عن الأعداء والوباء والخونة يا رب العالمين. اللهم احفظنا جميعا بما حفظ به الذكر الحكيم، والله يحفظ لنا الملك ديالنا ويحفظ لنا الشعب ديالنا ويرحم الأموات ديالنا جميعا، اللي عنده شي واحد ميت الله يرحمه، ويشافي المرضى ديالنا جميعا، اللي عنده أي إنسان شي واحد من العائلة ديالو مريض الله يشافيه ويعافيه يا رب العالمين، شفاء لا يغادر سقما. اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم احفظنا بما تحفظ به الذكر الحكيم يا رب العالمين. نتمنوا لنا التوفيق. السي عبد الرحيم نتمنى انك ان شاء الله تطلع معايا في شي لايف ان شاء الله الرحمن الرحيم، ويكونوا توضيحات ويكون دائما واحد الاعتذار لهذه السيده، هذه السيده ملكه المغربيه، ام متزوجه عندها وليداتها، كتعطف. ذنبها الوحيد انها قلبها حنين على الفقراء وعلى المساكين وتضامنت معهم، ولكن هذا الشيء خلق المشاكل صراحه، وهذا الشيء اللي كيرجع التواصل، لان التواصل من بعض القنوات وخاصه كيخرجوا الاوديوات، ومن هنا هذا الشيء كيجعل مشكل. وهذه رسالتي للمتتبعين دائما، ما تحطوش واحد الثقه عمياء، وخاصه في التواصل، فهذا الانسان يبقى حاضر راسه مع من كيتواصل ومع من كيكتب، لان هناك كيكونوا ابتزازات وما ادراك ما ابتزازات، لان ماشي كل واحد راه مأصل وكل واحد راه كيحشم. اذا باش ما نطيحوش في الاخطاء وتهدموا البيوت ديالكم، الانسان يقرا الاحتياط، الحيطه والحذر، دائما الحيطه والحذر. ونطلبوا لكم دائما السلامه لكم ولنا، ونطلبوا لنا النجاح لكم ولنا، ويحفظ لنا البيوت ديالنا والاطفال ديالنا، ويحفظ لنا من العين العين البشر، وكذلك الحساد. وما اكثر الحساد، الانسان ملي كيكون ناجح دائما عنده الحساد، وما أكثرهم. اللي قال الملك ديالنا محمد السادس الله يحفظه لنا، اللهم كثر حسادنا. إذا لكن عندك الحساد سوف يدير أنك ناجح وأنك في طريق الصواب. نتمنى لكم أخوتي دائما النجاح. إذا نتمنى لهذا السيد هذا الزواج مستقبل ظاهر مع هذه السيدة، ونتمنى أنك تكون معها صريح وما تحاولش أنك دير بهذاك كيف ما كيديروا الملاهيط مع المحسنين ومع المحسنات، وما تكونوش فقط أن نخدموا هذه السيدة فقط أنها تدينا. نتمنى أنك تكون صريح معها وتبني معها، ومن الأول أنك تبين، لأنك أنت ولد امرأة، والدك امرأة، ومراتك امرأة، واختك امرأة، وبنتك غتكون امرأة. إذا الإنسان اللي كيحقر على المرأة ماشي راجل، واللي الإنسان اللي كيظلم المرأة أو ماشي راجل. وكذلك حتى المرأة ما خصهاش تظلم الراجل. يكون الزواج مبني على الاحترام والتفاهم والتقدير، ويكون دائما الانسان كل واحد كيلعب الدور ديالو اللي كلفوا به الله سبحانه وتعالى، ويكون دائما الحياء والاحترام والتقدير بين الطرفين. من كان لله دام واتصل، ومن كان لغيره انفصل وانقطع. تبارك الله عليكم وني بكم. بغيتكم هذا الفيديو وهذا الفيديو لايك اللايك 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 البارطاج كومونتير، كتبوا لينا وتحت الفيديو الكومونتيرات والتعليق ديالكم. بغيتكم انكم، وكنشكر المتتبعين في القناه الاولى اللي جاوا، والفيديو ان شاء الله الحمد لله اللي طالع واللي غادي الى الامام. الفيديو اللي درنا على السي حفيظ العالمي والسي بوريطة والسي عمر هلال، هذا الثلاثي الرعب، وذلك الفتيت وما ادراك ما الفتيت الداخليه والسي الحموشي. وني بيكم
لان المخابرات ديالنا والامن ديالنا ما كاينش في شي بلاد اخوتي، خصكم تعرفوها. علاش كيجي عندنا المستثمر؟ حيت عندنا الامن والامان، حيت بلادنا في ايادي امنه. العالم كله يشيد بالامن والمخابرات ديالنا والداخليه ديالنا. وعلاش عندنا الحدود محروسه؟ عندنا عسكر، حنا ديما عسكر حتى الاكبر. القوات والدرك والامن والقوات المساعده والبحريه كلهم خدامين، هم العين التي لا تنام. الله يحفظكم ويطول في العمر ديالكم ويحفظ لكم وليداتكم جميعا. كنعتزوا وكنفتخروا بكم. كذلك عندنا البنيه التحتيه، المستثمر كيجي ملي كيشوف الموانئ وكيشوف المطارات وكيشوف الترانات والتي جي في بوك يبك، هذا هو المغرب. الله يحفظ لنا الملك ديالنا والله يزيد في عمره. وحنا كجاليه راه ما خاصنا والو في اوروبا، حنا فقط كنتمناو الخير للبلاد ديالنا وكنجلبوا الاستثمار الوطن ديالنا، وجلبناه ومازال غادي نجلبوا الاستثمار والسياحه. والله يحفظ لنا البلاد ديالنا ويرزقها الامن والامان. وني بكم، تحياتي لكم جميعا. شعارنا الله الوطن الملك، وحنا ديما عسكر حتى القبر. لايك، بارطاج، كومونتير، اشتراك. يلا طلعوا لنا القناه الوطنيه. تبارك الله عليكم.